السلام عليكم. وكلامنا المرة دي عن الحنة. الحنة دي بعتبرها السهل الممتنع، على قد ما هي واخدة سمعة ان هي بتبوظ الشعر وبتنشف وبتوقع. وبصوا كله كلام فاضي بعيد تماما عن الحقيقة. انا عايزة اقول لكم ان الحنة دي هي تعتبر في الشكل المطلق، شوف انا بقولها وبتحدى بيها معظم الناس، انها على الصعيد المطلق هي اروع حاجة للفروة واروع حاجة لتنشيط البصيلات، وبتغلف الشعر بجد لا غنى عنها سواء عاملة اي معالجات او لا. طيب اعملها ازاي واتفادى برضو الضرر بتاعها من ناحية النشفان والكلام ده؟ طبعا المرة دي عشان اتكلم عن الطريقة، اولا لازم تكون سايلة خالص، ما ينفعش تكون اللي هي تقيلة وصعبة في التوزيع. كل ما تكون مايلة للسائل هتكون افضل. ومعلقة كبيرة، معلقة اكل من الحنة، واي نوع من العطار عادي، واي نوع جايلك من بره عادي. ولو هتجيبيها السايبة خالص مفيش اي مشكلة. بالنسبة هنا في مصر 5 خمسات حلوة، أصالة جميلة. اللي سايبة من العطار برضو حلوة، بتختلف فقط في لون الورقة. كل ما تكون المناخ حار كل ما تكون الورقة مايلة للون الأحمر، زي السعودية، اليمن، عمان، السودان. ولذلك بتبقى اللي هي اللي بتاعت المناطق الحارة دي في اللون أفضل، ولكن المادة الفعالة هي نفس الأحماض الجليكوجية اللي موجودة في كل الورق. يعني هي بتختلف بس في اللون في منطقة الزراعة. يبقى معلقة أكل كبيرة على كوباية شاي صغيرة، ودي تكون مية مغلية، مش زي ما الناس متصورة تغليها وتسيبيها تخمر والكلام الفاضي ده. لأ، يدوب بس تبرد وتكون سايبة. ولو سبتيها بردت شوية وحسيتي إنها جمدت، فكيها وحليها بمية برضو سخنة تاني. بعد كده حطيها في إزازة من اللي هي إزازة الكاتشب اللي هي ليها بوز دي، تمام؟ تبقى سايبة زي اللوشن كده، زي اللبن الرايب، وتمشي بالخط او بالبوز بتاع العلبة دي على كل الفروة، تبقى سائل بيجري في الفروة مش عجينة. بعد كده بتلمي الشعر، بتلبسي بونيه بلاستيك. بعد كده تلبسي البونيه اللي هو البندانة بتاعتنا القطن العادية خالص، هي من ساعة لساعتين فقط لا غير. بعد كده بتلاقي غسيلها سهل جدا لانها كانت لوشن. وما تسيبهاش تنشف زي ما الناس معتقدة في الهواء وتبقى جامدة جدا وصعبة في الغسيل، غلط. لا. تاني حاجة، ما تخلطهاش بأي حاجة مهما كان، لا بيض ولا مش عارف زيت، كل ده غلط غلط مش غلط، هو بيمنع المادة الفعالة بتاعة الحنة. الافضل هي ميه سخنه فقط. يمكن الشيء المسموح ان احنا نخلطها بيها هي الزبادي، لان الزبادي فئه حمضيه قريبه للحنه فما بيتعارضوش مع بعض. ولكن مثلا لو عملت زيت بيتعارض تماما، بتستفيدي بالزيت ما بتستفيديش بالحنه مطلقا، عكس الناس اللي متصوره ان هي بتنشف فتحط زيت عشان تطري. دي عباره ملهاش اي اساس علمي خالص، تمام؟ بعد كده تشطفيها بالمية كتير، هي أقصى حاجة ساعة ساعتين، مش أكتر من كده. 3 ده يعني لما أكتر من كده نبات بيها والكلام ده لأ، لأن هي فئة حمضية. لو بيتنا بيها أو قعدنا عدد من الساعات كبير هيؤدي للنقطة بتاعة النشفان اللي احنا عايزين نتفاداها. هنغسل كويس بالمية الأول، هيبقى سهلة في الغسيل لأنها لوشن. بعد كده هنغسل بالشامبو كويس مرة أو مرتين، المهم إنها تنضف. بعد كده حمام الكريم كمية شوية كبيرة. وبعد كده لو في مشط واسع نسرح، مش مشكلة. المهم إيه، 10 دقايق كده ندلك الشعر كويس ونشطفه شطف جميل. هتلاقي بعد ما تنشف الشعر ينشف، هتلاقي الشعرة ناعمة لمعة، حتى لو مجعدة، حتى لو انت مش عاملة بروتين، حتى لو انت عاملة بروتين. انا بتكلم دي الطريقة العامة للكل. ازود لون، ده ممكن احط كيس حنة جلوري او فاتيكا بني اسود. مش عايزة لون ممكن اعجنها بالشاي او بالقهوة لو انا مثلا عاملة درجات لون فاتحة الى حد ما وعايزة احافظ عليها. ولكن في كل الاحوال الهدف هنا من الحنه مش اللون خالص. الفكره ان انا ازاي انشط البصيلات واغلف الشعره واعمل تقويه حقيقيه. دي تقويه حقيقيه للشعره، ده مش هتلاقيه غير حقيقي مع الحنه. وانا
عايزه اقول لكم ان منتجات كتير مهما استخدمتيها مش هتلاقيها ابدا زي الحنه. احرصي على الحنه مره او مرتين في الشهر، مش هقول كل اسبوع، هتلاقي الموضوع اختلف خالص جدا. ولو عندك اي سؤال في طريقتها او في حاجه مش واضحه عليكي او وقفت عليكي، تواصلي معايا، هكون معاكي فورا.